أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم سبحان الله. عزيز عليه ما عنتم. سبحان الله. حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. سبحان الله. ما شاء الله. فإن تولوا فقل حسبي الله. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. سبحان الله. فإن تولوا فقل حسبي الله ما شاء الله. لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. صدق الله العظيم. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت.